صباح الخير بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم جبتكم فيديو جديد في الطريق لاكادير. ان شاء الله كاين vente privée ديال سقلي اكسبو ومنى التاويل في اسواق السلام داخله. نتمنى ان شاء الله من ناس اكادير تزورونا وتجيو عندنا، مرحبا بالجميع. وكاينين هميزات زوينين، كاينين موديلات زوينين. دخلت لكم collection جديدة في les manteaux ديال البرد وجليلبات ديال البرد، وكذلك جليلبات ديال الكريب. ها هي الدخلة ديال اسواق السلام، سوق الحرفيين ديال السقلي اكسبو ومنى التاويل. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم وتكونوا ان شاء الله معنا. اسواق السلام، ها انت هنا الدخلة. جينا مع ديك 9:30، لقينا الناس باقيين يلاه تيعريو في السلعة ديالهم. وهنا نيشان في الدخلة، انا نيشان فهذا ال couloir هذا غتلقاوني قدام واحد les magasins هنايا. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال اعجابكم. اللي باقي ما مشتركش معنا يشترك، واللي معنا يدير like ويبارطاجي la vidéo باش يوصل لاكثر عدد ديال الناس. ومرحبا بالجميع معنا في اسواق السلام داخله. المهم ها هو stand ديالي، يلاه غنتوكلوا على الله ونقولوا يا فتاح يا رزاق، وبسم الله على بركة الله. غنكونوا معاكم في هاد 4 ايام، خميس اليوم والجمعة والسبت والحد ان شاء الله. هنا جا حدايا موسيكان، من عنده سيكان فنين وبانطوفات صابوات زوينين. ها هي ال collection ديال جليلبات. للاسف ما جبتش معايا ceinture زايدة، جبت غير ceinture وحده، فما لقيتش كيفاش نعلقهم، فحطيتهم هكا في الطبلة. كنتمنى ان شاء الله la vidéo يعجبكم وتبارطاجيو مع صحابكم.